والله خطتنا ان شاء الله، باذن الله تعالى، ان شاء الله انه نادي الزوراء نحو افضل ونحو يعني باذن الله تعالى احنا مو نريد، يعني نحب نعمل بصمت. احنا ما نريد نصرح، بس احنا عندنا صفقات مستقبلية للنادي يعني. الصفقات مستمرة يعني؟ لا، مستمره، زوراء بعد ما يوقف. ما يوقف ابد. ما يوقف زوراء. طموحكم دوري الموسم؟ لا، طموحنا عالي، دوري وكاس، بطولات كلها ان شاء الله. انتخابات تكميليه شو وقت موعدها؟ والله بعد احنا نقرر هسه، عندنا كم من محضر هسه الاجتماع، وان شاء الله نسوي بالهيئة الادارية جديده، نشوف موعد للانتخابات باذن الله. اخيرا، موضوع السيد محمد المثنى خارج الهيئة العامه، اسباب يعني؟ والله ما عندي علم بها الله شان. تفاجأت انت بالموضوع صراحة؟ والله ما اعرف، انا ما عندي علم بها والله. ما اعرف عليه. ممكن بعض الاخبار والقانونيين يقولون ممكن انتخابات اليوم غير قانونية ببعض الاجزاء، بعض الامور، ردك عليهم؟ كابتن، احنا الزوراء نسير الزوراء، هذا المكان احنا مو حكر الواحد، يعني نادي الزوراء مو حكر، اللي يقدم الافضل يبقى بالنادي، اللي ما قدر يقدم للنادي خلاص يطلع. فيا حسن ما ياثر عليكم شكوتي؟ لا، ما ياثر.